كي يقول لك الخروف يعمل 20 مليون، هو ساكن في البلاد، سمعتي ولا لا؟ في المدينه، في المدينه. الشهر يضرب في 6 7 ملايين و5 ملايين و4 ملايين، لا بغى مليون، عنده l'assurance، عنده la retraite تشهد عليه. وانا واش عندي؟ عندك الهويشه. ها.